لا ميم شوز. وهنا باه تونجستري روحك للنيوزليتر، يعني باه لا ماغازين تاع لاباج. ماغازين تاع لاباج واش راح يكون فيه ان شاء الله؟ راح يكون فيه هوت ايتمز، يعني نسميهم هوت ايتمز في اللغة الانجليزية. هما يعني راح كيما يقولوا كاين دي برودوي دايما كاين ناس. مثلا اليوم الهوت ايتم في الولايات المتحدة الامريكية اليوم هو الايفون 4 جينيراسيون. هذا يعني الناس قاعد تحوس عليه، راهو ينباع كيما يقول لك كي الكاطو، كيما يقول لك حنا في الجزائر. دونك احنا بيكون عندنا لي فوندور تاعنا يكون عندهم خبر واش راهو ينباع فور، واش يعني يعرفوا مثلا واش هي الناس وين راهي انتريسي. شهر مثلا كاين شهر راح يكونوا انتريسي في لي برودوي الكترونيك، شهر واحد اخر راح يولوا انتريسي في شيء اخر. يعني حيكون عندنا تتبع او لي زاشتور، يعني اللي راح هنا يدخلوا مش باه يبيعوا ولكن باه يشروا. لي زاشتور تاعنا ثاني راح يكون عندهم اون ايدي قال واش راهو ينباع، واش من البري راهو ينباع، عند من راهو ينباع، شكون هو المير فوندور، شكون هو يعني باه يكون عندنا يعني اون ايدي على واش رانا. créez votre pseudo. pseudo هو البسودونيم. مثلا راح دير روحك تسمي روحك باور سيلر، لانت كنت بائع تاع مثلا باور نوكيا، نوكيا سيلر ولا نوكيا فوندور نوكيا ولا ما على باليش. يعني حدير حاجه ويلزم لك يعني تكون ماهيش مستعمله من قبل، يعني يكون اونيك. هذه سي اون دوني اونيك مع لادريس ايميل اوسي. لادريس ايميل اونيك، دونك ما تقدرش تسجل دو فوا بلا ميم ادريس، دو فوا بلا ميم ادريس. دونك دايما اون ادريس مع ان كونت، ما نقدروش نملتيبليوها. لو نفيقوا باللي واحد عنده دوبل كونت رانا نانوليوه من لاباج، يعني سي با بيرمي بيكون واحد عنده دوبل كونت. Donc là, créez votre mot de passe minimum 6 caractères. يعني على الأقل 6 caractères. 6 ما على بالك يقولوا بالعربية، ولكن على الأقل 6 caractères. أنا personnellement je vous conseille minimum 8. Donc 8 caractères et mélangés entre majuscules et minuscules. عليه pour ne تكون عندكم un compte protégé puisque انت اليوم تخدم وتبيع وتشري حتى تولي بائع تاع ثقة، ويجي واحد يدوفيني لك المود باس تاعك ويدير لك دي ترانزاكسيون ضايعين وتخسر بالك دو ولا تروا كليون، تخسر لا ريبيتاسيون تاعك والسمعة تاعك معنا في السيت على جال بالك مود باس تاعك درتو ساهل بزاف، بالك عاودت النون ديتيزاتور درتو مود باس اون سي جامي. Numéro de TVA, c'est pas la peine de le mettre, on va enlever cette option bientôt Inch'Allah, donc c'est pas la peine de le mettre. Code de confirmation, عندكم le code, donc vous entrez la même chose, A9, majuscule et minuscule, donc c'est pas important, c'est pas la peine de respecter la majuscule et minuscule. وهذا c'est une option, peut-être que bientôt رانا رايحين. On espère que PayPal bientôt يدخل الجزائر كيما يقول لك ان شاء الله، puisque PayPal هو اللي راح يلونسي على اتم الكلمه البيع والشراء اونلاين. En attendant انتوما تقدروا تكريو دي كونت باي بال وتكريو كونت وورد بلاي. انا يعني جو فو كونساي با موني بوكر وي، مي وورد بلاي احنا درناه هنا سولمون يعني. ولكن دونك بور لي كونت باي بال سي يعني ماهيش لو تشوف الان سي فاكولتاتيف، يعني سي با لا بين دو الميتر. مي ان شاء الله بيانتو يدخل باي بال للجزائر ولا دخل باي بال للجزائر، يعني راح تولي تقدر تبيع وتشري اون لين. يعني واش نحب نقول سيدي خلصك اون لين ديريكت با انترنت تخلص وانت تبعث له سلعته، وباي بال هو اللي يدير البروتيكسيون للكليون. يعني لو كان ما تبعث له سلعته راح يعاود ينحي لك دراهمك. هذا يعني دونك ابخي واش راح ديرو enregistrer les paramètres pardon يعني راح نديرو j'accepte donc les termes et les conditions. يعني كاين des termes et des conditions راهم en anglais دوكا mais on va bientôt les traduire للفرنسي. العربية c'est pas possible. يعني
كان ماذا بينا نديرو السيت بالعربية وبالفرنسي، مي الله غير يعني سي impossible نديرو بالعربية. علاه les textes on n'a pas de traducteur en arabe pour l'instant، mais يعني ماذا بينا يكون عندنا بالعربية، يعني نشوفو ان شاء الله بالك بروشينمون نديرو بالعربية. ومن بعد دير انغوجيستري. دونك انا ماش راح يقبلهولي بيسكو يعني عمرت نيمبورت كوا، numéro de téléphone، l'adresse email يعني كلش. نتوما اون فوا راكم رايحين تعقبوا هذه، راح تخرجوا في دوزيام اللي راح تقوم لكم باللي un email de confirmation a été envoyé à votre boîte. هذا l'email de confirmation راكم راح نوريه لكم في دقيقة. دونك l'email normalement هنا l'exemple في ياهو. Donc, راح يقول لك cher ton prénom. On a درت un exemple Mohamed, votre compte sur le site www a été créé. يعني الكونت تاعك a été créé. يعطيك البسودونيم تاعك وما يعطيكش المود باس، يعطيك سولمون البسودو اللي خيرتو نتايا. لو مود باس تاعك تقدر توجور تتصل بينا ونبعثوه لك حنايا لابد درتو. ويقول لك veuillez cliquer ici pour activer votre compte. donc انت راح تكليكي هنايا راح يعاود يرجعك لاباج يقول لك ايوا امبوسيبل داكتيفي فوتر كونت. علاه؟ خاطر انا كنت ديجا اكتيفيت هذا الكونت. نورمالمون راح يعطيك بلي اكتيفيتي الكونت تاعك و سي بون الكونت تاعك اكتيفي و انغوجيستري. احنا لا كان عندكم دي كيستيون يعني واش نقول لكم توجور اتصلوا بينا في بالك راح نقسم هذا الفيديو دو بارتي، سا ديبون شحال تستغرق وقت. لا كان فاتت 10 مينوت راح نديرو دو بارتي. دونك واش انا نقول لك الا كان عندك اي سؤال دي كيستيون ما تتصلوا بينا. عندكم دو باج دو ادريس ايميل. لا بروميير هي اون ادريس ايميل تاع لا باج اللي هي webmaster@souqdzair.com. هذه الادريس راح يكون لحد ساعه 3 اللي عندهم اكسي ليها، ولكن حنايا لحد الساعه لا كان ناس انتريسي باه تدخل معنا في هذا البروجي ماشي بالدراهم. الحمد لله. واش نحتاجو ناس اللي تكون صح يعني ديناميك كما يقولوا و انتريسي في هذا الامر. واش راح يكون عندهم خدمه يتصلوا بنا لادريس webmaster@souqdzair.com ولا aquafly852yahoo.com. هذه لي دو ادريس اللي عندكم دي كيستيون فيما يخص هذا السوجي تتصلوا بنا. ولا ما تنساوش باللي دائما عندكم كونتاكت ici، تروح كونتاكت. لكن عندك دي كيستيون sur la page، votre nom votre prénom et votre pseudo يعني لازم تكون enregistré باه تكونفيرمي ودير لا كيستيون تاعك et tu fais procéder. وحنا راح نريسيفيو لا كيستيون تاعك وراك راح تكون عندكم une réponse dans les plus brefs délais كما يقولوا. يعني راح تكون عندكم une réponse rapide très très rapide. شكرا يعني على الوقت تاعكم. جيسبر باللي كنت كلير في الاكسبليكاسيون تاعي في الانسكريبسيون. جيسبر كنت كلير. لا كان عندكم دي كيستيون دونك نعاود n'oubliez pas de contacter Mina. Aquafly c'est AQUAFLY852 @yahoo.com ou la souqdzair webmaster je m'excuse donc webmaster @souqdzair.com ou la تلفت لك تجي la page souqdzair.com contact واحد تدخل الفورمولير تاع الكونتاكت. دونك يلزمك تكون مسجل. الا كانت عندك كيستيون دونك سي بيت مي الا كانت سمحوا لي الا كانت عندك كيستيون انت مازلت ما سجلت tu peux pas faire ça. يعني لابد عليك تكونتاكتيني لادريس ايميل اللي عطيتها لك. الا كنت مازلت ما سجلت البروبليم تاعك هو التسجيل. دونك بريميرمون ما نضيعش الوقت. دونك هاهم لي دو ادريس كبار يعني webmaster @souqdzair.com ou aquafly852 @yahoo.com. هذو لي دو ادريس. لكن عندكم دي كيستيون اتصلوا بينا ويعني حيشرفنا نجاوبوهم.
ولا كنتوا انتريسي باه تدخلوا يعني